اشفاق في سيدي مومن. ها هو عاوتاني البلباله وكلشي تسد. عاد كلشي عندنا اليوم. جات عندي اختي فاطمة الزهراء. مرحبا مرحبا مرحبا، جيو عند خويا الزهراء. شوف شوف شوف، والله جات دارت معايا الفيديو الاول. سيدنا محمد الله معاك سيد علي. ماذا السم؟ كارثة كارثة سيدي محمد والله. ويفوتوا ويعنسوا. هذا الغليظ راك بنتي. وين؟ قد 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 قلبها الهربة الهربة. حنا دابا واقفين في الزنقة في سيدي مومن، المحل راه مسدود تبارك الله. عندك السيدة راه تابعانا من اناسي، تبعتنا العين السوق، تبعتنا البرنوسي. ها انتم شوفوا الاثمنه شحال كنبيعوا. بدا الشهر بدرهم، 200 درهم هادشي. درهم. زيت حشيش شحال؟ 20 درهم. غنقص لكم الدرهم، غنحسب لكم 18 درهم. لا لا ننقص لك. لابيلو لابيلو 5 دراهم. 5 دراهم. شحال نحسب لكم هذيك؟ هذيك 240. قولي والله. والله. دراوش شحال خديتي من شهر هنا؟ كاينه واكل 4 ولا ما عرفت. الزيت 5 دراهم. قولي والله. والله الا كيشفاق الناس. شحال خديتي هاد المسك؟ 5 دراهم. أميرة العرب. كيف كتجي والله كيقول كيتفاق كيزيد هادشي 100 ريال. 5 دراهم 5 دراهم. كيشوف يا أميرة العرب. هذاك كيديروا لكم ب 20 درهم. ها انتم شوف لوس كيدير 5 دراهم. الغلا على المسكين. هذا راه فيه بونجه ديال hydratante وفيه anti-cernes. 5 دراهم. ها انتم شحال هذا؟ 5 دراهم. هذا شحال كيدير لكم؟ 20 درهم. 20 500. وشحال هاد الزينة الفون وال beau gosse؟ 5 دراهم. 5 دراهم. شوف الناس كيتقداو، عندنا الشفافية، عندنا 2 ريال، عندنا درهم. غنشوف انت اختي. بلاتي السيدة كتجي عندنا تابعانا مسكينه اناسي البرنوسي. شحال خديتي هذا السخط؟ 10 دراهم. 10 دراهم. عندنا الحقيقة. شحال خديتي هذا؟ 10 دراهم. قولي والله. والله الا اشفاق الناس. انتم حنا في الزنقة الماء العامر 18 درهم. راه واك الحق 18. تخلعتي شي تزغريته اوري اوري ما كاين الخناق. شو ريسيل كيدير ب 100 ريال. السيدة كتاخذ زيت الحشيش قال لك طلع نار. واعر واعر الصراحة بالتجريد بالتجريد. جربني انايا. انتم راه اثمنه حقيقية، راه ما عندناش حنا الدغانيش. الصحة والراحة. اشفاق الشفافية وما كاينه. والله ندير معكم مزيان ياك. صح. صح. نقول لكم واحد الحاجة، والله العظيم جاو عندي ناس نقيين ديال سيدي مومن، جاو عندي تبارك الله الناس زوينين الصراحة، رحبوا بيا. انتم مرحبا بكم عند خوكم، تاوني ندير معكم تمام مزيان. عندك اختي ما عندكش جدي مرحبا بك.